نقيب موسيقيين مصر أعلنها رسميا. احنا في ظهر شيرين يا مصر. من منكم بلا خطيئة فليرميها بحجر. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام. الفنان حسام حبيب يرد على التسجيل الصوتي اللي انتشر ليه على مواقع التواصل الاجتماعي، وقال حسام حبيب: أنا مش هتخلى عن شيرين. كشف الفنان حسام حبيب حقيقة التسجيل الصوتي المنسوب ليه الفترة الأخيرة واللي انتشر بشكل كبير جدا على مواقع التواصل الاجتماعي. التسجيل ده يا جماعة كان بيهاجم فيه الفنان حسام حبيب زوجته السابقة شيرين عبد الوهاب، وقال إن جوازه منها كان أكبر خطأ في حياته، وإنه هيقطع علاقته بيها بعد ما طردته من المستشفى اللي محجوزة فيها شيرين عبد الوهاب. حسام حبيب نفى كل الكلام ده وقال ان التسجيل ده مفبرك، وانه ما هاجمش شيرين عبد الوهاب خالص، واكد على استمراره في دعم شيرين خلال ازمتها الحالية. حسام حبيب قال ان التسجيل ده مفبرك، وعمري ما هخون شيرين في ظرف زي ده او اتخلى عنها، والكلام ده ما حصلش، ومش انا الشخص اللي اتخلى عن حد في ازمته. ده طبعا يا جماعة بعد ما تم تسريب التسجيل ده بشكل كبير جدا، واللي كان بيقول فيه حسام: أنا اتصدمت في شيرين صدمة عمري، مش عاوز أسمع اسمها تاني ولا عاوز أشوفها في حياتي تاني. تنسى إنها عرفت واحد اسمه حسام في حياتها، ومن اللحظة دي معرفش حد بالاسم ده. وزي ما قلنا لحضراتكم قبل كده إن في اتهامات شديدة وجهها أخو شيرين عبد الوهاب لحسام حبيب إنه السبب في تعاطيها المخدرات في الفترة اللي فاتت، وقال انه دخلها المصحة علشان تتعالج غصب عنها بسبب اللي عملوه فيها حسام حبيب وسارة الطباخ. ورد اخو شيرين على الاتهامات اللي وجهها محامي شيرين بضربها وحجزها في المستشفى غصب عنها علشان رجعت لحسام حبيب، وانها اتنازلت عن البلاغات ضده، وقال ان كل الكلام ده كذب وما حصلش، وانه داخلها المصحة غصب عنها فعلا بس علشان يعالجها من ادمان المخدرات لان حالتها بقت صعبة وصحتها اتدمرت. وسارة الطباخ جت مع حسام حبيب وقالت ان حسام حبيب اتصل بيها في الفجر علشان يقول لها ان اخو شيرين ضربها وسحلها واخدها بلبس البيت للمستشفى هو و10 اشخاص في البيت من يوم الخميس. وقالت سارة الطباخ إن أخو شيرين بيساعد على تشويه صورة شيرين، وإن شيرين ست واعية وقوية وعارفة هي بتعمل إيه كويس. وتحولت صفحات ومواقع التواصل الاجتماعي إلى دفاتر دعم ومنشورات دعم للفنانة شيرين عبد الوهاب في أزمتها الأخيرة، وكل الناس والجماهير طالبت بالوقوف مع الفنانة شيرين في محنتها الصعبة دي، وإن ربنا يشفيها في القريب العاجل يا رب. ووالدة شيرين طلبت من الإعلامي عمرو أديب والرئيس عبد الفتاح السيسي إنهم ينقذوا بنتها شيرين من عصابة حسام حبيب وسارة الطباخ، وقالت إن هي اللي قالت لابنها يجيبها غصب عنها ويدخلها المصحة علشان تتعالج لأن حالتها بقت صعبة، وإنها كانت قاعدة في شقة التجمع لمدة 3 أيام مع حسام حبيب بتتعاطى وواكلين شاربين مع بعض من غير جواز، وإنه ما ينفعش حسام يقعد معاها في شقة بعد ما خلاص اتطلقوا، وإنه حسام جا طلب إيدها منها لكنها رفضت وقالت له: أنت دمرتها وخربت بيتها. انفصلت ولا شيرين تعبانة؟ أنا مش في الحكاية أوي. بحب شيرين أختي وفنانة نفتخر بيها في مصر، كلنا نفخر إن عندنا شيرين عبد الوهاب المطربة. فجاني تليفون، دي حكاية لأول مرة بحكيها وما اتحكتش على القناة التلفزيونية. جاني تليفون الساعة 4:30 أو 4:15 الفجر، وأنا كنت صابح في اليوم ده عندنا الاجتماع النقابة اللي هنصدر فيه قرارات هامة وتخص نقابتي، فكنت متوتر وعايز انام وبكلم انا والاستاذ حلمي طول الليل في التليفون، واتضربت واتفتح عليهم مش عارف ايه مطاوي. والحكايه طبعا انت لما تسمع عن زميله ليك بصرف النظر عن ايه توليت المنصب ده ولا غيره، لو هي زميلتي انا هجري على الاسم طبعا. قلت له: ايه ده اللي بيحصل ده؟ قال لي: ده دلوقتي قلت له عليهم وبالمطاوي قلت له الاستاذ حسام يقول لي نفس الكلام. الشيء الطبيعي ليا هم طالبين مني مطلب، وطبعا انا كل دلوقتي اللي عايز يزايد في موضوع شيرين يقول لك هو كبير الموسيقيين. انا مش كبير ولا حاجه،
انا زي ما قلت لكم ربنا ولانا كرسي هنقعد فيه مع زمايلنا كده الكام شهر ده، وعالم مين فينا يكمل لبكره ولا بعده يعني. طب ايه المطلوب مني؟ قال لي المطلوب ان احنا رايحين اسم كذا، اسم معين يعني هنبلغ، لان هي مخطوفه واتحطت في مستشفى باسم مستعار. طبعا لما تبقى شيرين عبد الوهاب بيتقال عليها كده ده شيء يخط يعني. فرحت مكلم شخصيه هامه في الساده وزاره الداخليه، ما ينفعش طبعا اقول اسمه، هو قياده هامه. قلت له يا فندم انا وصلني 1 2 3 والناس معايا على التليفون التاني. قال لي لا الموضوع مش كده، الموضوع بقى له 5 ايام الاستاذ مصطفى وهم عارفين كده، وراحوا اسم التجمع مش عارف ايه، ابتدى يقول لي ان الحكايه مش مظبوطه. وقال لي ان هم قالوا للاستاذ حسام حبيب انت لست اهليه شيرين عبد الوهاب. لما راح يعمل محضر قالوا له طب حضرتك مين؟ انت جوزها؟ قال لا. فقال له طب حضرتك مش اهليتها، اللي خدوها اهليتها اخواتها. ابتديت احس باستشعار الحرج، وابتديت احس ان انا دوري هنا انتهى، وابتدى تبقى نصيحه الصديق الاخ اللي هو في شخص مسؤول كبير. قال لي وهو لو راح دلوقتي مش هيلاقي حد، لا عندنا بحث جنائي ولا في نيابه، وهي جوه مستشفى مش صغيره، مستشفى كبيره. المستشفى الكبيره دي مالناش حق اقتحامها حتى لو فرضنا ان ده صحيح. فبكره الساعه 12 الظهر يتوجه المحامي كموكل، لانه وكيلا عنها قانونيا، يروح تكون اجهزه البحث موجوده، تكون النيابه العامه موجوده، ويبتدي ياخد اجراءاته. ابتديت انا اخلع بقى ورا في امور بقى بتاعت جوزها واخواتها، وانا عيب عليا حتى الاعلام انا ما اتكلمتش فيه في الكلام ده، ولا هتكلم تاني ولا ليا في الموضوع ده، ولا ليا ادين حد. انا هقف جنب زميلتي سواء كنت نقيب او ما كنتش نقيب، بس خلاص صفتك النقابيه الاعلام كله بيكلمك بيها من عيني. صفتي النقابيه انا اعلن انا وكل زملائي كلنا ندعم شيرين عبد الوهاب في ازمتها ماديا وادبيا ومعنويا ومهنيا وعلى مستوى الزماله والصداقه، وفخرا بموهبتها اللي اعلت شان بلدنا كتير. شيرين مش حاجه قليله. ابتدت دوري يبقى هنا. رحت على المؤتمر بتاعي اعلنا قراراتنا اللي حضراتكم كنتوا حاضرينها، واتلهيت في اليوم ده وخدت قرار ان انا ما اردش على موبايلاتي. كان اتصال بيني وبين اختي الفنانه الكبيره والجميله المحترمه انغام، قعدنا اكتر من ساعه وهي محتضنه جدا والدة شيرين وابناء شيرين واخو شيرين، محتضناهم بصفه شخصيه بحب زائد. وكلمنا انا وانغام وقالت لي مصطفى انا في ظهرك، هنروح اي حته هنروح نشوف نعمل. الاستاذ حلمي عبد الباقي جاني من بدري جدا وكان معايا، الساده الزملاء كلهم في المجلس كانوا على اهبه الاستعداد لو في اي تحرك نقدر نعمل. الجهات الطبيه من وزاره الصحه لبحث امر شيرين، وان الموضوع دلوقتي بقى في يد الجهات القضائيه، وفي منع لاي حد هيخطو باب المستشفى. هنا تبقى غلة يدانا من ناحيه الزياره. لا نملك شيرين دلوقتي انا ومجلس اداره النقابه وانا على المستوى الشخصي غير خالص الدعاء. ربنا يقومها لبيتها ولاولادها ولاهلها ولفنها بالف خير، ونحن كنقابه المهن الموسيقيه داعمين لشيرين بكل المعاني وبكل الالفاظ وبكل العبارات. تشاور بس هي او اهليتها كمان، واحنا تحت امرها. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس.